جدا راحل الحاج سيد متولي، وحب الناس زي ما قلت مش في بورسعيد بس، ده في مصر كلها، مع اسم راحل ايضا عظيم الكابتن المايسترو صالح سليم. وحبينا نستغل الاسمين الكبار اللي مصر كلها بتجمع عليهم اداريا وفنيا وكاريزما وكل حاجه، الناس كلها بتحبهم في مصر لاخلاقهم يعني عقليتهم الكبيره، واطلقنا او هنطلق وهسمعها منكم مبادره الراحلين. تفاصيل المبادره الحاج ابراهيم، اتفضل الحاج. والله هي الوضع بتاع اللي حصل دلوقتي في مباريات الترجي والنادي الاهلي واللي حصل بص بورسعيد النهارده، الجماهير انشقت اتنين. ايه اللي حصل في الجماهير؟ ليه بتعملوا كده؟ ايه اللي بيحصل؟ والله احنا مجموعه من الشباب او مجموعه من الناس احباء النادي المصري اسرعوا واجتمعوا مع بعض وقرروا الاتي: عايزين يعملوا مبادره، والمبادره دي باسم الراحل سيد متولي والراحل الكابتن صالح سليم. والمبادره دي بتتكون من 3 أجزاء، وداخل فيها مجموعه من اللاعيبه القدامى من لاعيبه مصر، الناديين ولاعيبه مصر على مستوى الجمهوريه. والناس وافقوا بعمل المبادره دي، وبنقول لهم كفايه بقى، كفايه، عايزين ننهي الصراع ده، صراع الجمهور ما بين جمهور النادي الاهلي وجمهور النادي المصري. بنقول احنا بنمد ايدينا لكم، احنا بعيد عن الارترس وبعيد عن مجلس الادارات وبعيد عن اي شيء تاني، احنا مجموعه من جماهير النادي المصري اللي هي بتعشق بلدها وبتعشق بورسعيد وبتعشق ناديها، وده مش عيب. انا اعشق نادي بتاعي واعشق بلدي واعشق النادي المصري بتاعي. طبعا دي لقطات من تأبين طبعا جرين ايجلز في النادي المصري بالنسبه للحاج سيد متولي، هنتابعها معاكم طوال الحلقه. اتفضل حاج. المهم واتفقنا على الاتي: كفايه بقى، كفايه، عايزين الاحتقان ده يشال، وعايزين بلدنا تبقى تحب بعض تاني، عايزين بلدنا تسير. ايه اللي بيحصل؟ يعني اللي بيحصل ده ليه؟ اللي بيحصل ده احنا عملنا كل حاجه، يعني اللي احنا اعتذرنا. اللي احنا عايزين ناكد عليه ان احنا بعيدا عن القضاء، بعيدا عن المحكمه الفيدراليه، بعيدا عن المحكمه الرياضيه، بعيدا عن اتحاد الكوره، بعيدا عن كل الاطراف دي، لكن انت بتدور على مصالحه تعتبر شعبيه شويه، شعبيه. بنقول يا جماهير النادي الاهلي، احنا بنمد ايدينا لكم، كفايه بقى احتقان بيننا وبينكم، عايزين الميه تاني ترجع الجميله، الشباب الجميل والروح الجميل اللي كان بين الناديين اللي هو قبل المباراه دي ترجع تاني. طب قول لي العنصر الاول في المبادره. قلت مجموعه من قدامى اللاعبين، طبعا منهم الكابتن محمود ابو رجيله، الكابتن محمود ابو رجيله واللواء عبد المنعم الحاج، ومجموعه كبيره من الكابتن العربي برضه، الكابتن العربي الكابتن حوده فرج، الكابتن ابراهيم الجعفري برضه من الاسماعيليه، وعادل شكوكو، واخد بالك. دول موافقوا على اساس انه يتوجهوا للنادي الاهلي ونشيل الاحتقان بين الجماهير. احنا مالناش دعوه بمجلس الادارات، مالناش دعوه باللي بيحصل في المحاكم. تمام. الخطوه الثانيه مجموعه من بورسعيد، من الناس الصفوه من بورسعيد، بعد ان الناس المحترمين دول ما هيزيلوا اي شيء، هنتوجه للنادي الاهلي وهنروح لاهالي الشهداء. جميل. بنقول لهم مطالبكم ايه؟ اللي انتوا عايزينه ايه؟ احنا بين ايديكم اللي انتوا عايزينه. اللي يحكم بيننا وبينكم النهارده حاجه اسمها اسلام، الدين الاسلامي بيحكم بيننا وبينكم يا عالم. اللي اي حد يا باشا النهارده في اي بلد اسلامي بيحصل قتل خطا، اي قتل خطا بيحصل في ايه؟ دية، في هديه. احنا بنقول لكم انتم، احنا بنقول اعتبروه قتل خطا، احنا مستعدين نعمل اي شيء على اساس تسترضوا اهالي الشهداء، الحاجه اللي تريحهم، يعني اللي تريحهم اللي هم عايزينه. جميل. الاسلام بيقول كده، الاسلام بيقول في ديه، احنا مستعدين ندفع الديه دي عشان نشيل الاحتقان، عشان بلدنا تمشي كويس، عشان الناس اللي شفناها وقامت بها مجموعه الرياضيين، ده اكتر من 3-4 آلاف قبل كده اهوت في 10-15 يوم، النهارده بينادوا برجوع تاني الرياضه. يا جدع حرام عليهم دول. وبنقول النهارده احنا مستعدين نرجع الثاني الوضع اللي كان قبل المباراه دي. احنا مستعدين نتاكد. الخطوه الثالثه بنقوم نزور اهالي الشهداء ديت، واللي يقولوا عليه المجموعه الاولانيه اللي هتسافر وهتحدد
سواء مع الازهر الشريف او مع اي حد تاني بيقولوا الدين عليه، وهنقوم بدفع الدية للناس دول ونخلص من الموضوع ده خالص نهائيا. مالناش دعوه بالمحكمه، المحكمه اللي بتحكم بطريقتها، مالناش دعوه باي حاجه تانيه، ولكن بنقول احنا كجماهير للنادي المصري بنقول اهلا وسهلا بيكم يا جماهير النادي الاهلي، وعاوزين نرجع تاني حبايب زي بعض، وعاوزين نشيل الاحتقان اللي بيننا وبين بعض، وعاوزين مصر تكون بلد كويسه. فبنقول احنا مستعدين نعمل كل شيء. نعم. وللعلم اللي انا كلمت فيها الاستاذ رئيس النادي المصري كامل ابو علي، ومستعد الاستاذ كامل ابو علي يعمل اي شيء. جميل. وادله على استعداد يعمل اي شيء. اسمع منك كابتن حسام، وانت قلت لي ان انت كان على اتصالات بالكابتن حسام البدري ومجموعه من انا فاكر ان احنا جينا هنا اول الاسماعيليه وعملنا مبادره. طبعا احنا بدانا هنا على مستوى اللاعبين القدامى وعلى مستوى الروابط. لا، ومستوى الروابط كمان. وبعدين كمان جت فرصه ان انا تقابلت مع بعض زملائنا طبعا كابتن حسام البدري وكان الكابتن ماهر همام، واتكلمنا في الجزئيه دي ان احنا عايزين تبقى البادره عندنا احنا كرياضيين وقدامى اللاعبين ان احنا نساهم ولو بجزء بسيط في ازاله هذا الاحتقان. احنا عايزين نقول التسامح. صح. يعني خلاص الزمن بينسي الناس. صح. ده الزمن بينسي الموت. فاحنا بنقول التسامح والنسيان، لكن القضاء ياخد حقه. جميل. وكل واحد ياخد حقه بالعدل والقصاص وكل شيء احنا موافقين عليه. لكن مش هنفضل اعداء ليوم الدين. صح. احنا مصريين فعلا، احنا دين واحد واسلام واحد، يعني حتى الدين المسيحي بيقول نفس المنهج وبيقول نفس الكلام. صحيح. التسامح. كلنا التسامح والمحبه والعفو. فمش هنفضل اعداء، لازم طرف يهدى شويه والطرف الثاني يهدى قصاده، والامور تتقابل وتتلاقى حتى نعود الى مصر ما كانت عليه قبل كده، قبل المباراه. نفسي اشوف الماتشات ترجع للملاعب والجماهير تحضر في الملاعب، ويبقى فيه الهتافات الجميله والاهازيج والكرنفالات. فين اللي يعني الواحد كان بيحلم في يوم من الايام بان يبقى الدوري الساعه 3:15 وكان الناس يقعدوا حوالين التلفزيون يوم الجمعه. جميل. الجو اختلف والدنيا اختلفت والجو اتغير عشان في فضائيات والكلام ده كله ماشي، لكن عايزين في نفس اطار المحبه والاحترام والادب والاخلاقيات. كان اخرنا واكترنا سباب خفيف كده ولا تاليف اغاني بشكل يعني ما بتخرجش عن النص حتى كمان. لكن الامور اتغيرت تماما، بقى فيها عنف وبقى في انتقام. انا نفسي جميل عشان نقفل السلوكيات تتغير. عشان نقفل الجزئيه في كلمه بسيطه من حضرتك كابتن حسام. تبنينا مبادرات كتير وان شاء الله مستمرين فيها. هنفضل احنا قلنا ده بعيدا عن كل الاحكام والقضاء وما يرضي الناس كلها في جميع الاطراف. احنا بنتكلم على اللي هي حته التسامح اللي بيننا على المدى البعيد، هنشتغل عليها. ايه اللي اخطأنا فيه من وجهة نظرك في المبادرات اللي قبل كده عشان كده ممكن تكون فشلت، وعايزين الفترة اللي جاية المبادرة اللي باسم يعني بنطلقها هنا من استاد القناة الراحلين العظيمين سيد متولي وصالح سليم، يعني عايزين نتبناها تفضل على المدى البعيد شغالة حتى بعد الحكم القضائي ان الامور تهدى. الحاجة الوحيدة اللي هي السلبية ان احنا سلبيين. احنا بنقترح وبنقول لكن ما فيش تفعيل. لو في تفعيل صدقني ايه اللي هيختلف المرة دي؟ التفعيل. هنشتغل. اللي احنا لازم ناخد الخطوه الاولى. الخطوه الاولى ايه هي؟ انك انت تخش حقل الالغام وتدوس فيه صح. يعني عايزين نقول احنا يا جماعه عفى الله ما سلف. واحنا يعني هو قال كلمه جميله، الديه. الدين الاسلامي قال كده. السعوديه لما حد بيخبط حد بعربيه بيتفعل. ان شاء الله الامور هتتغير كتير بعد حكم قضاء. كلنا بننفذ طبعا ده شيء والقضاء ده شيء. لا انا بتكلم على نفوس اهالي الشباب او اهالي الشهداء. النفوس هتتغير ان شاء الله وهتهدى. صدقني خالد كان ممكن يحصل هذا الحادث في اي مكان في مصر. طب حظنا الوحش، انا قلتها كذا مره، حظنا الوحش في بورسعيد ان حصل هذا الكلام او هذه الحادثه المفجعه حصلت في ارض بورسعيد وعلى ارض سوء حظ. مش عايز ناخد ناس فعلوا فعل فاحشه ناخدهم بجراء كل الناس. طبعا انا مش عايز اذكر الناس بحاجات سلبيه واقعد اقول ده يوم المشكله اهالي بورسعيد نفسهم هم اللي كانوا بينقذوا الشباب. مش عايز اقعد افكر في حاجات في دفاتر قديمه، لكن واحنا غير راضيين عن الكلام. بنطلقها هنا من استاد القناه مبادره الراحلين العظيمين الحاج سيد متولي والمايسترو صالح سليم. والحاج سيد متولي. يعني اسمين بس كفايه. في لجان دلوقتي بتشتغل على المبادره دي. جميل. واحنا منين من بره بورسعيد
جميل. يعني عندنا المستشار جمال باسكندريه قايم بالعمليه ديت وبيوضب لها. جميل. الناس من النادي الاهلي قايمه بها، لان خلاص تعبنا. حلو. والناس تعبت. هنتابع مع حضراتكم الفتره الجايه زي ما الكابتن حسام والحاج ابراهيم قالوا في جزئيه التفعيل المره دي، حتى لو على المدى البعيد بعيدا عن القضاء وبعيدا عن كل حاجه احنا بنتكلم فيه، بس الامور تكون في شيء من التسامح. عايزين نسميها مبادره التسامح ايا كان الاسم، بس هي الفكره يا جماعه ان شاء الله الفتره اللي